أديب معروف جدا اسمه قيل ماركيز. هذا الرجل الأديب أصابه الزهايمر، أصابه الزهايمر. كان هذا الأديب له صديق يحبه جدا، في حله، في ترحاله، حتى في كتبه، في تصانيفه، حتى في المقهى التي يجلس بها كان صديقه لا يفارقه. فعندما أصابه الزهايمر جاء صديقه وعينه تدمع. دخل صديقه الوفي الذي خلطه لعقود من الزمان، جلس أمامه، قال له الكاتب الأديب كلمته المشهورة، قال له: أنا لا أعرفك ولكني أشعر أني أحبك. قال له: أنا لا أعرفك ولكني أشعر أني أحبك. فانهمرت دموع هذا الصديق، ذهب عقله وبقيت مشاعره. يا سادة، الحب أقوى من أي عقل، أقوى من الذاكرة. الحب هو الذي قاد مجنون ليلى ليصبح مجنونا وفقد عقله. الحب هو الذي قاد عنتر ليصبح مجنونا وفقد عقله. يا سيدي، القلوب والمشاعر والمحبة أقوى من أي سلاح على وجه الأرض. لو أحببت وطنك تصبر عليه ولو كنت تلعق الرمال، ولو أحببت زوجتك تصبر عليها ولو أحرقت من أخمص أقدامها إلى آخر شعرة في رأسها. يا سيدي، الحب إذا جاء لقلبك احتل القلب والعقل والكيان. الحب إن سيطر عليك سيطر على عالمك وأفكارك وهواجسك، وأصبحت لا ترى عداوة ولا ترى كراهية. الحب هو مصنع الوفاء. الحب يزداد مع الزمن ويبقى مع فقدان العقل. ولو دفنت حبيبك بقبره بيديك سيبقى حيا في ذهنك ونبضك وقلبك. فلا تظن أن الحب قاصرة ذاكرته قصيرة أو نزوة عابرة أو سحابة صيف، هذا ليس حبا. الحب نخلة تزرع ووطن يدوم، ووطن يدوم، وسحابة تمطر لا تتوقف إلى يوم الدين ولا تعبر المحيطات ولا القارات. لهذا ليته يصيبنا الزهايمر ونبقى بمشاعر ماركيز.